البحث بالقعاد نتناقش ونتباحث ونتساءل ونتسامر ونعمل كل حاجه ونقعد ونغني ونهيص. احنا الواحد مش شايف موهبه خالص في ابو سنة. معقوله؟ مش شايف مين؟ فنان اهو، فنان اهو. على العموم يا هاني ورينا يا هاني. خلاص بقى اعمل لي بيان على المعلم. لكن انا مش شايف ابو سنة، شايف ناس يعني اتمنى عليهم ان يكونوا احسن من كده، نظرتهم للحياه تبقى افضل بكتير قوي. نعم. بيفن في ايه؟ ايه اي انواع الفنون؟ ايوه يا هاني، اي انواع الفنون يا هاني؟ خلاص ماشي، انا مش هطول علشان هبقى مشتاق للفنون اللي هتقدمها. بالتاكيد بالتاكيد. سامي فاتح قناه نسميها نور العرب. نور العرب؟ ايوه زي برج جاي من برج العرب يعني. انتماء للعرب. يعني يا هاني لما يكون معاكم مثلا شخصيه زي هاني موهوب، فنان، راجل مثلا بالطموح ده والناس بالشكل ده، يبقى انت موهوب. على العموم هم اللي هيحكموا عليك، اصحابك هم اللي هيحكموا عليك. بس يا هاني طالما انت موهوب يعني راجل ايجابي، يجب ان ينعكس على كل الحضور ده. نلاحظ يعني ان الناس متاثره بيك، واخدك قدوه، بتتعلم منك حاجه، منتشره الظاهره بتاعتك في وسطهم كده يعني، واخد بالك؟ يعني بكل توفيق، وان شاء الله تبقى سهرتكم جميله بقياده ناني الموهوب هاني سعيد. هاني مهاني. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله. ما يطلع بجد. انا اللي همسك عشان ما حدش يسمع بس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اولا احنا معانا النهارده فقرات جديده ومعانا مفاجآت وحاجات كده يعني محدش يتخيلها بمعنى اصح. بس في البدايه كده باشمهندس سامي ناخد راحتنا ولا نخلي الموضوع خلاص ناخد راحتنا على الاخر. وطبعا تحيه برضو من الناس اللي حابب ارحب بيها ومن العزاز على قلبي وصاحبي وصديقي واخويا الدكتور عمر سليمان رئيس اللجنه النقابيه للشركه. طبعا تحيه خاصه للناس اللي اتفضل يا باشا. لا انا معيش الفرقه في البيت ده. لا الناس هنروق الفرقه كلها، الناس الموجوده النهارده ان شاء الله كله هيشارك معانا باذن الله. جوائز معانا النهارده فعلا اي متسابق هيجي يخش معانا في المسابقه الجائزه هتوصل ل 1000 جنيه النهارده، بس اللي هيجاوب على الاسئله والاجابه تكون صحيحه. لا جايزه ان شاء الله كل اللي هيشارك معانا وهيكسب هيشارك. دلوقتي يا هندسه دلوقتي الفلوس موجوده، بس الكلام ده كله كان هزار والمهندس عادل ما قاليش كده بصراحه، ماشي؟ بس بجد خلينا في الكلام اللي يحبك على راي اخونا بيومي، الكلام اللي يجيب فلوس بمعنى اصح. انا دلوقتي يا هندسه مهندس سامي في 200 جنيه اهم طالعين مني دول جايزه. اللي حابب يشارك معانا فعلا، اللي حابب يطلع مثلا 100 200 جنيه كمان عشان دول هتبقى قيمه الجايزه فعلا، وانا اضمنها له هترجع والله هترجع تاني. حد حابب يطلع تاني؟ لا يا هندسه انا اضمن لك ان هيرجعوا. حد حابب يطلع فلوس؟ الدكتور عمر جاي اهو. الكلام بجد والله، والفلوس هترجع والله، الفلوس هترجع. وبالنسبه للمتسابق اللي هيكسب والله هياخد الجائزه بتاعته. ادي 200 جنيه كمان. الجائزه هتبقى 400 جنيه للمتسابقين. حد هيزود تاني؟ لا المسابقه هتبقى دلوقتي يعني خلاص وصلنا عامه ل 400 جنيه ومصداقيه وحسن اهو جاي 500 جنيه. ادي 500 جنيه اهي، واللي هيحابب يشارك معانا الجائزه فعلا 500 جنيه. وابراهيم برضه لسه في حاجات ثانيه كتير. مسابقه الدقيق اللي هيطلع الجنيه من الطبق هيبقى ليه جائزه معانا.
فين الطبق والتين؟ يلا يا جماعه نستعجل الحاجه شويه. ده طبق فيه دقيق وفيه جنيه فضه تحت، اللي هيطلع الجنيه الفضه منهم هو اللي هيكسب الجايزه معانا. لا هتقفوا قصاد بعض وهتنفخوا، اللي هيطلع الجنيه من بقه ببقه كده هو اللي هيكسب الجايزه. انفخ لحد ما يظهر الجنيه. ايوه كده. ايوه خش قدام، اللي هيطلع الجنيه هو اللي هيكسب، ماليش دعوه. يلا ابتدي. سقفة كبيرة لأحمد عبد الحليم يا جدعان. السؤال الديني، حد حابب يشارك معانا في الأسئلة الدينية؟ تعالى. نتعرف بيك الأول؟ أحمد سعد. أهلا وسهلا بيك. السؤال اللي معانا النهارده اللي جايزته 500 جنيه، تمام؟ سيدنا نوح لما جه الطوفان، في واحد من ولاده ما رضيش يركب معاه في السفينة. تعرف اسم ابن سيدنا نوح اللي ما رضيش يركب معاه؟ سيدنا نوح أنجب 4 أولاد، منهم كان يافس وسام وحام. كان الرابع اللي هو يام اللي هو واقف فوق الصخرة يعني عشان تسليها يعني وما يركبش معاه. برافو. الجزء الأول من السؤال إجابة صحيحة، بس زي ما احنا اتفقنا عشان نستلم الجائزة لازم نكمل الجزء الثاني. الكلام ده كان سنة كام قبل الميلاد؟ يوم الطوفان اللي حصل. تاريخ بتقول الفلوس هترجع. جايزة بالجنيه، فلازم السؤال يبقى جديد شوية. مش موضوع فلوس، بس سؤال تعجيزي شوية. هو مش تعجيز، هو تاريخ ومذكور. خيارات ومش مؤرخ. بنشكرك يا استاذ. ما فيش خيارات، انا مش عارفهم بس انا يا شيخ هاني حضرتك تشارك؟ 4000 قبل الميلاد؟ هو مش عارفها. طب كان الساعة كام بقى الطوفان حصل؟ وقت غروب الشمس. برضه مفيش 500 جنيه زي ما هم، مفيش أي مشكلة. سؤال الذكاء، حد حابب يشارك؟ وده سهل جدا، ده أسهل سؤال في الأسئلة كلها. محمد جمعة. محمد جمعة. لاخويا محمد سعيد، كم مرة حصل نادي الزمالك على بطولة افريقيا؟ والخيارات 4 ولا 5 ولا 7؟ 5 وبنقبل في الستة ان شاء الله. 5 مرات اجابة صحيحة من غير خيارات باذن الله. كلنا سقف عالية كده، ها؟ الناس اللي موجودة سقف عالية. ايوه.